نجمة وعليها الكلام. في بلاصة اللي هي الصالون اللي souvent نجي لهنا، نحب نلقى روحي مرتاح لهنا. جايين spécialement الاسمر العثماني والفهم الرياحي، نشجعوا منتوجنا التونسي. جمهور بيخوف قد ما انه سميع وقد ما انه طيب، فلازم تعطيه كل طاقتك، ومثل ما واضح انه يعني بيستاهلوا ياخذوا صحتي كلها، قد ما كان الجو ambiance حلو، وقد ما تونس مشتاقة للفرحه والضحكه، وقد ما الضحكة بتلبق لتونس وبتليق فيها. وبتمنى عليكم يا حبايب قلبي ما تخسروا هالشيء الحلو اللي الله عطيكم اياه، انتم شعب طيب وشعب بيحب الفرح وكله امل وكله نخوه، والله العظيم هيدي ثروة تونس، وانا سعيد اني je fais partie de cette culture، وانا بحبكم كثير، ميرسي كثير. ما تشرحون انا الصالح حبيبي القلب صاير مفرحون ما تشرحون انا الصالح حبيبي القلب صاير مفرحون. شباب روح. ما تنساش النصوص على بيروت، ايدينا فوق يلا. نجمة وعليها الكلام.